يا اهلا وسهلا بكم يا جماعه، ان شاء الله تكونوا لاباس وان شاء الله تكونوا بخير كالعاده. اليوم ان شاء الله باش نعملوا وصفه جديدة اللي هي كمونيه بالبومسك. البومسك اللي هو القرنيط الصغير. ها هو القرنيط الصغير، خدينا القرنيط الصغير اسمه بومسك، نظفناه كما تشوفوا هكا، وتوا باش نقصوه وباش نعملوا بيه نطيبوا الكمونيه نتاعنا. باش نوريكم les étapes. ان شاء الله تكونوا تبعوا في وصفاتي وان شاء الله يكونوا عاجبينكم، ونستنى باش تعملوا abonner على ال page نتاعي، ما تنساوش. هيا يا جماعه، وتوا بعد ما قصينا اكل البومسك هذاك القرنيط الصغير، توا حطيناهم في الطنجرة، صبينا عليهم شوية زيت، مش برشا، شوية زيت باش ما يجيناش ميدوم برشا. قصينا عليهم كعبة بصل، فوحت كركم، فلفل زينة، هروس، فلفل اكحل، شوية ملح وشوية تابل. وتوا باش نحط لهم مغرفة طماطم ونخلط كل شيء مع بعض، وبالطبيعة ما ننساش الثوم. الثوم عملنا 4 سنين صغار مرحيين، نحطوا شطرهم توا وشطرهم من بعد. دوب ما نزيدوهم شوية ماء هذوما الكل باش ما يتقلاوش، معناتها باش تكون plus ou moins صحية شويه. هو راهو البومسكي يخرج الماء نتاعو pour éviter التقليه، انه البصل يتحرق والكل. معناتها كي نصبوا الماء توا البصل يعطي goût أبن، وحتى القرنيط يخرج مطعم أبن. توا donc باش نزيدو عليه شوية ماء ونخليوهم يغليو شويه. تراو يا جماعه، صبيتو انا الماء وخليته، وتوا تشوفوه توا شوية اخر يزيد يسيب الماء نتاعو. OK، نغطيو عليه ونخليوه على نار متوسطه باش يزيد يسيب الماء نتاعو. شفتوا يا جماعة كيفاش القرنيط قر الماء نتاعو؟ هاكم تراو فيه صب خرج الماء هذاك من غير ما زدناه جملة ماء كيما وريت. توا l'étape كي وصل l'étape هذايا باش نزيدوه شوية بركة ماء حتى اشترك. المهم ها اغزر كيفاش باش تقمروه، انه اكل قرنيط يتغطى بالماء، كعيبات القرنيط الكل تتغطى بالماء. وتوا انا نطيب فيها في الكوكوت، باش نسكر عليها الكوكوت مدة 15 دقيقة. واللي مش في طيبها في الكوكوت يخليها تطيب على نار هادية سلة سلة حتى لين يطيب القرنيط، تحسوه القرنيط طاب وطرى ووقفت على زيتها وماها. شوفوا يا جماعة، القرنيط متاعنا طاب، الكمونية متاعنا presque طابت. طاب باش نزيدوها هكا شوية الثوم اللي خليناه في الاخر، اللي هو زوز سنين ثوم، نزيدوها ونزيدو الكمون ونخليوها تزيد تقر شوية زيتها، وكمونيتنا طابت يا جماعة كما ترى فيها هيك. وتوا نزيدوها مغرفة صغيرة كمون، نزيدوها مغرفة صغيرة كمون، نخليوها تهز غلوة وتزيد تقر زيتها. كما تشوفوا يا جماعة الكمونية متاعنا حضرت، ان شاء الله تجربوها، ان شاء الله تعجبكم وتاكلوها صحة وبالشفاء. ما تنساوش باش تعملوا لي abonner في ال chaîne متاعي كالعادة باش يوصلكم الجديد الكل، وتاكلوها صحة بالشفاء. اللي يحب يزيد فوقها معدنوس وبصل مقصوصين يزيدوا يبنوها، وان شاء الله تجربوها يا جماعة. bye bye.